السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. أيها الحاضرون والحاضرات والمستمعون الكرام وأخواتي ورفيقاتي الكريمات، أولا نشكر الله تعالى شكرا عظيما على أنه أتاح لنا هذه الفرصة الذهبية بهذه المناسبة السارة الميمونة المباركة للتعبير عما يختلج بخلدنا إزاء مدرستنا المحبوبة لدينا المسماة بمعهد أم المؤمنين ميمونة للبنات الواقية بقرية يسراها من دربنجة، أصالة عنا ونيابة عن رفيقاتي في الدرس. ثم نقدم هدية الشكر والامتنان إلى الأساتذة والمعلمات من سويداء القلب، لأنهم أحلون محلا رفيعا وأنزلونا منزلة عالية من العلم والفقه والحكمة والعمل. أيها السامعون والسامعات، استمعوا بغاية من الجدية والأهمية إلى ما نقدم من الكلمات المتواضعة. كانت هذه المنطقة المعروفة خالية من مدرسة للبنات، وما كانت بجوارها أي مدرسة تدير دورة العالمية للبنات بوجه حسن، وإن كانت موجودة في مكان بعيد. ما كان الوصول إليها سهلا جدا، إما كان حبل نظامها هناك مضطربا، أو كان التعليم على منهج ضعيف. وكنا نريد ونتمنى أن تقوم بمقربة منا مدرسة ذات دورة العالمية الكاملة للبنات تخرج عالمات صالحات بين نحن كذلك، إذ سمعنا بمدرسة للبنات بنيت لتعليم البنات المسلمات في قرية أسراها من مديرية دربنجة في ولاية بيهار، وتدرس فيها العلوم الدينية بالإضافة إلى العلوم العصرية. ودورتها التعليمية مشتملة على 6 سنوات. تؤسست هذه المدرسة قبل اليوم ل6 سنوات، وسميت هذه المدرسة العزيزة بمعهد أم المؤمنين ميمونة للبنات. ومتى أعلن التعليم فيها انتسبنا إليها والتحقنا بها، وهذه هي بغيتنا نلناها ووصلنا إلى غايتنا، وتلك أمانينا ووجدناها في هذا المعهد للبنات. وقمنا بجهد متواصل وسعي مستمر لتحصيل العلم الديني، وشمر المعلمون والمعلمات فيه عن ساق الجد لتتعلم الطالبات، ولا سيما أن فضيلة الشيخ محمد زياء الرحمن الندوي رئيس المعهد، وسماحة الشيخ محمد رزاء الرحمن الندوي مدير المعهد اجتهدا اجتهادا كبيرا، ووصل النهار بالليل لتقديم المعهد العلمي، وسعيا لها سعيا مشكورا حتى أصاب الفوز بهذا الصدد. ونتيجة لذلك قمنا على هذا المقام. وكان من قصتنا أننا تعلمنا في المعهد من الإعدادية إلى العالمية، وتخصصنا في الحديث، وقرأنا سائر الكتب للأحاديث النبوية، وعلمنا ما لم تعلم من قبل، وما كنا من شيء إلا ويرجع الفضل فيه إلى المعهد،
وهذه مؤسسة تعليمية تربوية دينية حركية عظيمة أضاءت لنا الطريق وبددت الظلام ومرت بنا إلى الحق للحق والفلاح ورزقتنا الحياة الجديدة ودفعت إلينا ثروة الفكر والفن ووجهت حياتنا إلى نور المعرفة واليقين وجوها العلمي عطر أرواحنا وزكى نفوسنا وطهر قلوبنا. أيها الإخوة والأخوات، كما أنكم تعرفون معرفة جيدة أن طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. العلم الذي يخرجنا من الظلمات إلى النور، ولولا العلم لكان الدمار والخراب في كل جانب. كما أن العلوم الدينية واجبة، كذلك أن العلوم العصرية ضرورة كل فرد. ونظرا إلى أهمية العلم هذه حصلنا على العلوم والفنون وأقبلنا على جهاتها المشرقة منها، ووقفنا على نجاد العصر وحزابه وانتفعنا بالكتاب والسنة، ووجدنا في معهدنا ما لم نطلع عليه من قبل. تعلمنا وقرأنا الكتب الأدبية والنحو والصرف والقرآن والأحاديث النبوية المشتملة على صحاح 6، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وتخرجنا عالمات وهذا شرف لنا عظيم، ونحب معهدنا محبة خالطت اللحم والدم، لأنه جعل مستقبلنا زاهرا ومتقدما. عباد الله وإماء الله، إن أساتذتنا نوروا قلوبنا وأذهاننا بالعلم والمعرفة وزينوها بالإيمان وفتحوا لنا أبواب الخير. اليوم قد تمت مرحلة تعليمنا في هذه الحفلة العظيمة، وتقدم إلينا الشهادات للعالمية. ومن فضل هذه المدرسة نكتسي بكساء الشرف والعزة والسعادة. نودعكم والفراق قريب جدا، والقلوب مغمومة والعيون باكية، ومناظر الأيام الماضية الراعية تتراءى لنا. وأخيرا لا آخرا ندعو الله أن يحفظ ويصون معهدنا من الشرور والفتن، ويجعل له جامعية ومركزية، وينفع به الطالبات والتلميذات، وينصره نصرا عزيزا، ويقبل جهود أساتذتنا، ويطيل أعمارهم بالخير والصلاح والتقوى والفوز، ويوفقهم لما يرضي الله. وأكتفي بهذه الكلمات المتواضعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وادعوا لنا بالفوز والفلاح في هذه الدنيا والآخرة.